سلام سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. ان شاء الله اليوم حندير معكم الحلويات الجافه الاقتصادية والبنينه بنينه بنينه تجي دوب دوبان. اذا عجبكم البنات la vidéo تاع اليوم، ما تنساش تخلوا لي اكبر عدد من اللايكات، واللي ماشي مشتركة مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش تتوصلوا في جديد. هنا بسم الله نبداو في الوصفة. هنا واش عندنا؟ عندنا هنايا نديرو ربع كاس تاع السكر، استعملت انا السكر ناعم، المستحسن تستعملي السكر glace، ربع كاس. وهنا درت نص كاس تاع الزيت، وهذه الكمية ما شاء الله دوك تشوفوا تقطع عنا. الكاس المستعمل في هذه الوصفة يرفد 220 مليلتر. نخلطو مليح الزيت مع السكر، نديرو حبيبه بيض. البنات هنا اللي تحب تضاعف المقادير ما غير تضاعف المقادير، ونديرو مغرف صغيرة تاع la vanille مع رشه الملح، ونزيدو نكملو نخلطو. غير ضاعفوا المقادير لاخاطش دوب دوبان طير لكم في نهارها، بزاف بنينه. هذا الكاس الاول تاع الفارينه، الفارينه لازم تكونوا مصيرينها. وهنا مغرف صغيرة تاع خميره الكاطو كما كتشوفوا ممسوحة، ونبداو نجمعوا الخليط تاعنا. بالنسبة للبنات انا هنا واش كلات لي الفارينه؟ دوك تشوفوا شحال قعدت لي. كلات لي زوج كيسان ونصف. شوفوا هنايا البنات، شوفوا واش قعد لي، شوفوا la pâte تاعنا كيف راهي طرية، ما تيبسوها. شوفوا واش قعد لنا، نصف ناقص شوية، قريب ربع. هنا نرشو في plan de travail تاعنا الفارينه، نقسموها العجينة تاعنا على زوج كويرات، نقسموها على زوج، نبداو نحلو فيها هكا حربوش بهذه الطريقة. كي شغل انا عندي هي كي شغل كروكي، لكن الذوق تاعها مش حيجيكم كيما الكروكي، لاخاطش هذه تجي طرية. الكروكي تجي فيها ديك القرمشه، لا لا، هذه تجي طرية وتجي دوب دوبان، ما تجيش فيها القرمشه، باش تكونوا ديروا حساباتكم، تجي دوب دوبان. بعد ما طيب على 160 درجه من تحت، تشوفوا يتضاعف الحجم تاعها، تاخذ la couleur bien dorée من الفوق. انا درت ليها زوج حرابيش، تسمى اللي يحب تضاعف المقادير ضاعف المقادير. دهنتها بالمعجون مشماش، ودرت لها من الفوق la noix de coco ولا معجون تشينا ولا انت تحبيه. وهنا درت شوية شوكولا، دهنتها دهنت بال pinceau، درت لها هذيك شوية la noix de coco، ونقطعوها هكا على شكل اصابع كي شغل كروكيات صغيورين كيما راكم تشوفوا. نقطعوها كامل كيما كنتو تشوفوا البنات. اذا ضاعفتوا المقادير حتقطع لكم، شوفوا هنا الطياب تاعها كيفاه جات، حتقطع لكم ما شاء الله. هي تجي كيما الكروكي الشكل، لكن البنه ماشي كيما الكروكي، هذه تجي دوب دوبان. دوك تشوفوا نقسمها لكم كيفاه تجي لداخل، بزاف بنينه. وحايره باش طيبي قهوة العشية، ما عليك غير بهاد الوصفة ليه ليه وانتي درتيها فرحتي وليداتك يجوا من القراية ولا العائلة تاعك. ها هي البنات هنا شوفوا حنقسمها لكم باش تشوفوا القوام تاعها كيفاه جات لداخل، كيفاه تجي خفيفة. شوفوا البنات هنا تبان normalement الصورة واضحة بلا ما نشكرها. ها هي شوفوا البنات هنا كي تقسموها، شوفوا كيفاه طرية، شوفوا دوب دوبان. مع السلامة.